السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، اليوم درسنا على الشاحن 40 أمبير. شاحن بطارية. طبعا 40 أمبير ولا 30 أمبير ولا 20 أمبير، على العموم هدول كلها شواحن، بس نحن نريد نوصل الفكرة، كيفية التصليح بشكل عام، ايش الأعطال وشون تصلحها. هاي الفكرة. ولا يعني انه مثلا والله هذا 40 ولا هذا، شوف ولا هذا 40، هذا 40 أمبير. شوف بور تبعه من أول للآخر، شوف كامل. هلا هذا في واحد عنا 30 أمبير جديد، طبعا هذول شوف جديد، شارينه امبارح، شارين اليوم انضرب. شوف جواته شقفة صغيرة، يعني قصدي انه صحيح عم يقللوا الحجم، بس عم يقللوا قطع كمان. يعني هلا مثل هدول حاطين ديودين شوتكي 2 فقط، هون في 4. في فرق يعني بين هلا مثل الترانزستور تبع السويتش تبع المفتاح، هلا واحد حاط، وهون كمان حاطين واحد، في من حاطين 2، يعني تحملوا مثلا امبير اكثر. يعني شوي شوي تشوف لك والله اين واحد تقليد واي واحد اصلي وشلون. إيه والله هي مشكلة اذا واحد ما يفك القطعة، حتى الطباخ الليزري والماكينة الحام، الغش ماشي. طبعا الغش يعني شلون انه الغش، يعني هلا على فكرة الصين ولا غيره هدول ما يعرفوا الغش، يعني ما يشتغلوا بالغش اصلا. بس التاجر بيروح تقول خيو بدي اردأ قطعة، هن بقى بيصموا على كيف بدك شلون، بدي تنقص لي ديودات شوتكي، بدي كذا بدي كذا. ما علينا، رب العالمين هدول هو اللي بيحاسب. بس انا بدي انوركم انه في هيك وفي هيك. اخواني، هلا درسنا بالنسبة للشاحن. هذا الشاحن ما في يعني كهرباء، ما في لا صوت ولا صورة مثل ما يقولوا. هلا انا فكيت البراغي مشان الوقت، يعني ضيق الوقت، مشان الفيديو ما يطول. يعني انا بدي بس اوصلكم الفكرة. هلا هون اخواني، هلا طبعا السيرة بنوصل بسير مشان تعرفوا انه ما في يعني كهرباء بالمرة، ما في. يعني عادة لازم الضوء الاخضر بيشتغل على الاقل لما تغذيه كهرباء. كهرباء ما في، انت بتفحص بالتسلسل. افحص بالتسلسل، يعني لا تستعجل، لا تغير قطع تلقائيا وينضربوا القطع وتخسر في القطع. يعني اشتغل على مهلك وبالتسلسل. نجي من كبل الكهرباء، من ال 220، من المفتاح، تجي تفحص من المفتاح وهكذا. يعني هلا هذا في شي كهرباء، طبعا بتحطها على الأم، تجي بتفحص هون. هاد تجي تفحص هون. هلا هاد شغال. هلا هون هذا خط ثاني، هذا ما له علاقة. هلا نجي لهون، ننتقل لهالطرف، فيش طبعا. نجي هون، هذا الخط الثاني، يعني هذا الكابل الكهرباء، الكابل للمفتاح. طبعا مفتاح طبعا انا مشغله، حاطه اون. يعني انت بدك تفحص، اذا فحصت الكابل تقدر تفحص بين هالخطين يعني. بس انا فحصته مع المفتاح، يعني شلون هيك. هات، هذا خط وهذا خط. عم تلاحظوا معي؟
هلا الكبل انتهينا منه، بنيجي على هالخطين تبع الانتسي. هاي الانتسي شغالة. نيجي على الفيوز، الفيوز مو شغال. هلا احفظوا، الفيوز مو شغال. اذا الفيوز انضرب معناته في شغلة انضربت حتى ضرب الفيوز. واغلب الاعطال لما الفيوز بينضرب اغلبها، واذا الانتيزي والفيوز يا كهرباء زيادة، وعلى المهم يكون حطوها قاعدة اغلبهم اذا الفيوز انضرب بينضرب الموسفت. على المهم هلا هذا الفيوز مضروب. نجي هلا مثلا هذا طبعا المكثفات هدول على التفرع، المكثفات تبع التنعيم ما علينا. نوصل لهون على الخط هذا، هذا ترانس التنعيم، يعني بين هون وهون لازم يعطي صفر. بين هون وهون يعطي صفر، معناته الكهرباء طبعا بعد تركيب الفيوز يوصل لهون. يوصل لوين؟ للدار الديودات. بدك تفحص الديودات. الديودات مثل ما قلت لكم قبل هلا كمان، الاسود بتحطوه على الابيض المؤشر الديود وتفحص. لازم يعطيك مقاومة 4.5 ل500 اوم حسب الافومتر طبعا يتم. هلا هون كمان بيعطي مزبوط. نجي هاي نعكسها من هالطرف وهذا هالطرف كمان مزبوط. ونجي لهون كمان مزبوط. بعد الديودات بيجي على المكثف. المكثف هذا عم يأشر، عم يأشر وقصر. هذا المكثف كمان مو مزبوط. هذا بنفكه وبنفحصه. وبعدين بنفحص. اذا عطى هيك شورت كمان معناته المكثف مضروب. لا المكثف مو مضروب، شوفوا راح. هلا اذا تقلب الوضعية كمان تيصير يأشر الى ما بيرجع للنهاية، الى لا نهاية، يعني بيفرغ المكثف ما فيه شي. نحطه على جنب. هلا بنجي هلا على الموسفتات. الموسفت عادة شوفوا اول واحد لازم يعطي مقاومة، والتاني بيعطي مقاومة 20، يعني هذا مقاومة 500 450 500، وهون لازم يعطي 20 اوم باعتبار في مقاومة 22 اوم بيناتها، يعطي 20 ل 22. هلا هذا رايح. نجي لهون كمان هذا رايح، بنفكهم.
هنا هون هلا هون عم يعطي طلع مقاومة، بس هون ما عم يعطي مقاومة. طبعا هذا كمان ما بقى يعطي قصر. هذا نفسه باعتبار مرتبط مع الموسفت وصاير قصر، كان عم يعطي قصر. المكثف تبعنا بنركبه، ما لنا علاقة بالمكثف. طبعا السالب مع السالب والموجب مع الموجب. طبعا هذا اللي هيك خطوط كتير، هذا السالب وهذا نفسه السالب، يعني بتركبه هون. هلا هاد خلصنا منه. نجي هون المقاومات والديودات، هدول حوالي الموسفت، سواء ماكينة الحام، سواء الانفرتر يكون شاحن، ايش ما كان، دائما الموسفت القطعة اللي حواليه لازم تفحصن. لما بيضرب الموسفت جباري بينضربوا معه القطع هدول اغلبهم يعني. هلا هذا الديود شغال وهذا الديود شغال. نجي على المقاومة. هاي المقاومة هي اصلا احمر اسود. مشان هيك عم اقول لكم احفظوا. هلا في عندي دروس انا اعطيتهم للمقاومات، كيف تحسب المقاومة بواسطة الالوان. انا مشان هيك اقول لكم اول شيء هدول طبعا دروسي بشكل عام للمبتدئين والهاويين. يعني ما حدا يجي يقول لي والله انت ايش هالدروس هلا وقتها واعطيني شيء الزبدة وساعة بتشرح لي. انا عم اشرح للهاوي المبتدئ فقط. اما البقية انا درسي مو موجه لهم، واللي حاب يتفرج خليه يتفرج، واللي ما حاب يتفرج هو حر يعني. بس انا دروسي للهاوي المبتدئ. في معلمين احسن مني وافضل مني. انا مثل ما قلت لكم قناتي اعطيها للهاوي مبتدئ فقط ولله. ما بدي منكم، حتى ما بدي منكم لا اعجاب ولا اشتراك كمان، مشان يكون بعلمكم. هلا اخواني، هلا هون الديودات شغالة قلنا. بس بالنسبة لهون الالوان، كل واحد لازم يحفظ الالوان يعني تبع المقاومات من الدروس اللي انا شرحت لكم اياها. هلا هون احمر اسود، بعدين بيجي ذهبي. الاحمر والاحمر يعني 2 2. الرقم الثالث الاسود 0 ما بينحط. يعني هلا اذا بني بتحط 0 1، اذا اسود ما بتحط شيء، يعني 22 اوم. انت تجي هلا بتقراه هون على الافو بيعطيك 692 يعني 700 شغله فيها إنا. لذلك هذا بتستفيدوا منه الالوان من هيك. نجي لهون عم يعطيك 20 اوم. تمام، هذا مزبوط. هلا بالنسبة للثاني هذا 5 ألوان مو 4 ألوان. هذاك الثاني 4 ألوان، هذا 5 ألوان بس كمان بني أسود أسود بني، بعدين بني العريض نسبة الخطأ. هاد 1 كيلو. لنجي مثلا نفحصه هون باعتبار ما ينفحص إلا عن طريق تفصل، لأنه هذا موصول كمان مع هذا 1 كيلو. هلا بنوصل ونفحص، نفصل ونفحص أفضل.
من هيك عم أقولكم دائما لما تفحصوا القطعة فكوا طرف من أطراف المقاومة بينفحص معكم أفضل. هلا هون هاد المقاومة الأولى بيعطي 20. هلا المقاومة الثانية 980 يعني 1 كيلو. هاي 1 كيلو. نيجي على الطرف الثاني شوفوا هاد ما بيعطي بالمرة، وهاد كمان هاد بيعطي 1 كيلو، معناته ممتاز. هذا 1 كيلو معناته هاي فقط ال 22 اوم مضروبة. البقية يعني هاد هيك الفحص قبل ما تركب الموسفت. يعني الموسفت يعني كل مرة تخسر فيه هيك ايش هالشغل هذا اللي تشتغلوه. لذلك تنتبهوا على هالفحص بالذات. يعني هاد ولا ماكينة اللحام ولا اي جهاز لا تستعجلوا بالامور. انا هلا هيك الي عادة عندي اي واحد بيجي لعندي زبون مثلا كذا بدي هاد اخذ رقمه وروح. امتى اجي ما بوعده كمان، اقول له اعطيني رقم هاتفك وروح الله معك والتيسير من الله. ما بعرف ايش يصير معي يعني. هاد انا هيك شغلي يعني. والمستعجل في كتير مثلا بياخدوها. وانا التصليح يعني بصراحة انا هلا تفرغت بس اعطي دروس مشان العالم يتعلموا، ما اصلح. هلا مقاومة 22 اوم. هلا في عندي هدول المقاومات مستعملات جاهزات طبعا. وكمان للتأكد كمان بدي اجربهم. تمام. خطوة خطوة مشان ما ينضرب معكم الموسفت. يعني تصوروا هيك عشوائية والله موسفت مضروب رأسا بغيره، لا. وعم لاحظ يعني في أخطاء كتير بالمجموعة. عم اشوف يعني بغيره طبعا. انقطعت الكهرباء عنا. هلا عم اشتغل على اليو بي اس. اخواني هلا هون مشان الفيديو ما يطول كتير هلا غيرنا هاد كمان. بالنسبة للموسفت ما بتركب موسفت يعني تروح تشتري موسفت مثل هذا كبير، لا. انا هلا عندي هدول الموسفتات دائما عم اجربهم. يعني هلا هذا الموسفت 20N50 وهذا الموسفت 20N50، بس كل 4 من هدول مقدحق واحد من هدول. لذلك انت تقدر تصلح 4-5 شواحن الى ما بيصدف ينضرب معك شي موسفت او كذا فرضا. يعني تجارب، هاي حياة كلها تجارب. انا بدي اركب هدول. وطبعا الفحص الديودات الشوتكي كمان بدي افحص لكم اياه مشان ننهي الفيديو على انه الفحص كله خالص. مثل ما قلت لكم بتحطوا هون الخط النصاني هون والطرفين، لانه هالطرف طرف واحد على فكرة. وهكذا اذا مشورت ما مشورت. هلا اخواني هلا خلصنا الشغلة المبدئية. يعني بدي اركب هالمسوتات الزرق الصغار السود، وان شاء الله هلا الجزء الثاني بدنا نكمل مشان لا تستعجلوا ولا تخسروا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.